كم يتحقشكم ده ناي ودي نافهم بنا إسياس أفرق قال عينت رخيبنا يوم يا تسفيلا بس كان نعو تو بب حدا حجي بب حدا أتونو درجت محمد خون حجراو خون بب حدا نعو لا تو أتو كلها أتو كلها أتو حجي قلت حسابك تسفى يلن سلام مرحبا بابك عنا يا حبيرو يا حبيرو سلام دي سلامي سلام سبايد أول حنت لو تيلان ايه تنتان ناي كرني ناي إيران أمريكاني أسمعنا مركز ولا حد إيران حنت قاعد يا ناي جندا مدليت كاتريفا سبالو تلا صمدو غيرنا يا سايت لعلنا قصا يا ساتريفا مركز كل حد كم قدومي لو ما بي امريكا ايران حليفه لك تسفايل بقى امريكا ايران خلاص وديا سعدا جزا إلو بقى دحنا تصرفهم حجي قلقل إلو بقى انتهي هاي تحقص كان حجي صح هاي تحقص كون انتهي لا يزيد تحقص هذه ومنتهي دايما تقبره تبعوا له هذا الصحاح حجي تعيسر 4 قمة تبعوا له ديها ها أميت الله أوكي أفتحت الله ذلك حبيبي تبعوا له هذا إسراء 4 قمة تبعوا له ديها تبعوا له هذا قبين دي انت خوينا لا ناتين دي كما يقبوا مالت إرتراون دي ناس ناتين دي نايسياس كي يكون عندي اوكي جوغان وجوم اليوم هو نا زي وعلو سبع سلازلو بارنتي دو 5 دو قلقل سلازم سيلي عنكو يا سو ناتم حسابي مبر عنا يا إرتراوي قبوين ناس ناتي سلازخنا يوبعله انت إسياس جن انت فدنا يهوتت نير انت مهنو لينا إيران أمريكا تحدول نير أنس جرماني دنبر ريبريزنت مهان فلتين نفسه مش تصوعوا نيرم كور بريزنت سياسة فرق قبلو نيرم نرسيعوا حيكون ريبريزنت مهان رسيعوا حيكون نفسه سمدا وصوعوا جنس رسيعوا حيكون لا هم يجروا خلص شو عندكم تذكروا نيرم كور بريزنت سياسة فرقي أم مدرخ قلن يمدلو ما غازتنيا قال ناي أمونغو نايزي إستافر نايزي معربة وعالم غازتنيا خاخونا لهم مالتي بزعبة حشاش كا زارب نيرو تهزبي أو قرمك تصفى يبلنا نسيلنا طب يرترى أنا بدك أقول له حشاش تسحب حدا خلطة تضحك وشو مخون يمونات وأستمروا بمنير الدكتور استاكاي بنير من مخانا برزيا بس البرازيل ترى يكون كلا الدكتور يدحينا دلنا حتى زي سيلكم زي دا الله يتبلو سيلكم ما يتحوطوا بروباغندا يتنزحوا قاي بنير من مخانا هذه ترغغصت نعال زر سناي سدا او فلتي انس كما مخانا ترديات نعال زر سناي نجرجي سدا يا ترى حاجه أنا شو بزعبة حشاش مستزارة بس تهزبي عيفلتوني كم أتاقيم كاري خيام دو أديتاتنا بروخات ندير حزبنا رخي بودو حق حايش واي كلا إذا سي بزعبة هنسا قل قرنا هنسا تنكيفون يرشو يا